توتنهام ليفربول، الدور الانجليزي الممتاز، le Premier League، الجولة 22. شفنا المباراة تكتيكية اكثر من شفنا كيفاش ما بين المدربين، خاصة المدربين كبار، مورينيو، كلوب الذي يحطم ارقام قياسيه، وين ليفربول كذلك، بين ليفربول وين راهم يحطموا في ارقام قياسيه. ليفربول اللي اصبح يحطم ارقام قياسيه. شفنا كيفاش فيرمينيو الذي سجل الهدف، صح نتكلموا على الهدف اللي تسجل في الدقيقة 37. شفنا كيفاش مورينيو دخل بخطه 4 3 3 4 2 3 4 2 1. شفنا كلوب دخل بالخطة تاعو المعهودة وهي 4 3 3. يعني كانت المباراه، شفنا كيفاش بابلو الحارس تاع توتنهام وين انقذ المرمى تاعو من عده اهداف لكن بدون جدوى. شفنا ديفينسون، شفنا توبي، شفنا كيفاش سيراج، شفنا هاري وينكس، يعني كانت لوكاس، شفنا ديلي ال شفنا، يعني كانت المباراه، شو كيفاش كانت السيطرة من جانب ليفربول، وين ليفربول 64% نسبة استحواذ، 565 تمريرة بالنسبة لليفربول، 175 تمريرة فقط توتنهام، 36% نسبة استحواذ لتوتنهام. يعني شوف كيفاش توتنهام اليوم وين ليفربول سيطر على توتنهام. شفنا اليسون اللي انقذ المرمى تاعو في عده مرات، شفنا جوزيف، شفنا غوميز، شفنا فان ديك، شفنا اندريو، شفنا جيرفينيو، يعني هندرسون، اليكس، محمد صلاح، روبرتو فيرمينيو، شفنا ماني، ادم لالان. يعني كانت المباراة مباراة وكانت شيقه، مباراة شفنا فيها اهداف. شفنا الشوط الاول، شفنا كيفاش كان الهدف تسجل في الدقيقة 37. يعني كانت المباراة خاصة كي تشوف مورينيو، تشوف كلوب، تعرف بلي مباراة ماهيش مباراة صغيرة، ولا تعرف بلي مباراة كبيرة، مباراة اللي تلعبت ما بين زوج مدربين كبار يخدموا ال tactiquement تاعهم، يخدموا، يعني يقراو المباراة ما بين الشوطين، ذكاء كبير من عند المدربين وين يزيدوا لها النكهة تاعها. هذه هي توتنهام ليفربول، الدور الانجليزي الممتاز، le Premier League، الجولة 22. صحيتو.